سلام سلام، صباح الخير، ان شاء الله تكونوا كامل بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. ان شاء الله تلقاكم هذا الفيديو بالهناء وانتم كما نقولوها بصحة جيدة. صباح الخير وصباح النور وصباح الورد وصباح كل شيء مليح. كما راكم تشوفوا هنايا كنت نضت صباح، نوضت بني، لبست له كل شيء وعاود وفطرته وراح يقرا. من بعد نوراه وجدت فطوري، قعدت فطرت، قعدت هكا مع روحي خممت. قلنا كي نقعد مع روحي كنشتي نخمم في امورات هكا، نكون غلطت ولا درتهم غالطين نحاول نصلحهم هكا هكا فايس يعني. كملت فطوري وخلصت كيما راكم تشوفوا، رحت directement حليت الضيق تاعي باش تتنفس الدنيا وتتهاوى يدخل كيما نقولوها هواء نقي، ورحت طول كملت الشغل تاع الدار. هنا ما كنتش درت حاجة كبيرة بزاف، يعني عقبت درت مسحه برك خفيفة على ال meubles اللي عندي، كيما les tables كيما الكنابيات، درت لهم هكا مسحه خفيفة وهذا ما كان. يعني كيما على بالكم عندي ولاد، والولاد كيما نقولوها صغار، تسمى même تحرصي راح يديروا، يعني مش حنحرمهم يعني من انهم يقيسوا هكا حوايج ولا. زدت كملت مسحت الطابله الكبيرة، كيما راكم تشوفوا درت لها هكا مسحه خفيفة. من بعد ما كملت المسيح وكل شيء رجعت كل شيء بلاصتو. هذا هو الصالون تاعي، يعني ماشي حاجة كبيرة بزاف ولا يعني متواضع. من بعد ما خلصت درت مسحه كذلك للدنيا، رحت directement ال frigidaire راهو في حاله. تعرفوا كل يوم نقول نديرو، كل يوم نقول اليوم، كل يوم نقول اليوم، هذا وين كيما نقولوها كتب ربي ونط ليه. كيما راكم تشوفوا درت له حكمته، تعرفوا حك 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 حتى تعرفوا خرجت قلبي فيه. مسحته مليح، جريته bien، درت له نيطوايته مليح مليح باش نعاود نرجع فيه الدوزان، parce que العشية كنت خارجه déjà، ديسيديت اني نخرج نقضي parce que عندي صوالح خاصيني. وهذه هي يعني كملت من بعد ما نقيته مسحته، وشوفوا لي النتيجة خرج بزاف مليح. هنا عاودت درت حطيت les étagères تاعي، زدت غسلت الباب تاني ونيطوايتو. وهذه هي. من بعد رحت direct تاني غسلت الماعن، نحيتهم من طريقي كيما راكم تشوفوا هنايا. كملت كامل الماعن، غسلتهم نيطوايتهم مليح وحطيتهم يقطروا à côté. ورحت كذلك تاني عقبت على الكوزينة، يعني درت لها جره هكا خفيفة. تعرفوا الكوزينة تتوسخ يعني ليه ليه، ما تبقاش هكا نظيفة بزاف، درت لها هكا جره خفيفة وهذا ما كان. من بعد رحت درت طول الغداء باش يكون واجد في الوقت. منا درت شوية تاع تليتلي ودرت تاني زيتون، وهذا ما كان. هذا هو الغداء تاعي تاع نهار اليوم، يعني ما كانش حاجة كبيرة بزاف الحمد لله على كل حال. وهذا ما كان، يعني كانت هنا جات عندي اختي على هذه درت غدا هكا مليح. ومن بعد كملت ال journée تاعي عادي، طاح هكا تكون شوية المغرب ولا جا الزوج تاعي ولينا خرجنا، لبست حوايجي، لبست الاولاد وكل شيء وخرجنا. رحت طول supérette شريت واش نسحق، يعني خي قلت لكم déjà كانت عندي خرجه، وخرجت قضيت كل شيء كيما نقولوها، ال fromage، la yaourt، الاولاد، هادو الحوايج يعني الاولاد يعني ماشي. زدت رحت les côtés تاع مواد تنظيف وكل شيء، هزيت واش نسحق واش نحتاج، وهذه هي بزاف صوالح هكا. وهذه هي. من بعد ما خلصت قضياني رحت طول تاني روحت. بعد ما قضينا خلصنا كنا جبنا معنا شاورما كامل، جبناها للدار تعشينا في بلاصتو حطيتو في من بعد رحت طول درت لهم salade de fruits، يعني درت لهم هكا صحن نوعته لهم بالفاكهه. ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم. هذا هو الفيديو تاع نهار اليوم، وهذا هو ال journée تاعي. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل جديد. درت لهم هكا شوية salade de fruits خفيفة هكا ياكلوها. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو. هذا هو الفيديو تاعنا اليوم. ما تنساوش تشتركوا في القناة وتفعلوا الجرس باش يوصلكم كل ما هو جديد.